بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. في الفيديو ده بقى إن شاء الله في نفس السلسلة اللي احنا هنتكلم فيها ازاي تصور بأبسط الإمكانيات. التانية بقى الخطة التانية، وهي انت عايز تطلع بوشك زي ما انا طالع كده مثلا. ايه اللي احنا عايزينه؟ أول خطوة أساسية في الخطة دي عشان تطلع بوشك زي ما انت شايفني كده بقى. اللي قبل كده كنت بتصور شاشة بس، شاشة التابلت بس. هنا احنا هنصور بقى وشك وجنبك المحتوى بتاعك بأي طريقة بقى. يعني انت مثلا عايز تصور كده او تصور كده، ففي الحالتين انت طالع بوشك يعني. حلو، تمام. طيب اعمل ايه يا استاذ؟ اولا المتطلبات الاساسية اللي مطلوبة معانا تابلت، خلاص اتفقنا. اي تابلت ينفع، يبقى تابلت، اي تابلت ينفع. قلم جيرو، قلم اتفقنا عليه خلاص من الفيديو اللي قبل كده. لو ما شفتوش حتى واعتبر نفسك جاي من هنا مباشرة من اول الفيديو ده، فده قلم جيروم 250 جنيه، برضه هسيب لك صورته. تليفون، وده هنستخدمه كاميرا، يعني يبقى انا معايا تليفون هستخدمه كاميرا. طيب مصدر اضاءة علشان ينور على وشك، انت منور وزي الفل مفيش اي مشكلة. يبقى انا دلوقتي المتطلبات تابلت، قلم، تليفون، ومصدر إضاءة أيا كان بقى تحطه قدامك يكون قريب من وشك علشان يظهر كويس ويعلي الإضاءة على وشك وينور وانت كده كده منور. طيب نوع التابلت ايه اللي هنستخدمه؟ زي ما اتفقنا مش هيفرق معانا اي تابلت. يعني انا بستخدم ايه 6 بتاع المدرسة عادي جدا، اقل تابلت ممكن واقل تابلت متاح. معاك الاعلى اهلا وسهلا، ده شيء كويس، هيساعدك. معاك الاقل هتطلع بيه نفس الشغل بتاع اعلى تابلت وايباد عادي جدا، هتطلع زيه بالظبط. القلم بقى بيدعم راحة اليد ولا بيدعمش راحة اليد؟ قلنا الكلام ده قبل كده وبنقوله تاني، مفيش حاجة اسمها كده، اي قلم هيشتغل. لو التابلت بسيط هات اي قلم، بس يفضل ده طبعا لان ده هيكتب وهيكون احسن معاك. التابلت نفسه ما بيدعمش ان انت تحط ايدك عليه، ان انت تسند عليه، سهلة. هات اي حاجة، منديل، هات الجوانتي الخاص بالرسامين اللي بيرسموا بيه على الجرافيك تابلت. بلاش، مش هشتري جوانتي، بص استخدم المتاح. منديل يكون سميك يعني كام طبقة كده، وبحطه على الشاشة واتفقنا خلاص. والقلم هو بسيط، ما بيدعمش راحة اليد، دي كدبة احنا هنكدب عليك بيها. لو التابلت ما بيدعمش فمفيش حاجة اسمها القلم بيدعم وما بيدعمش. فانا هسند عادي خلاص، هو بالمنديل وايدي رايحة جاية على شاشة التابلت عادي جدا وبكتب اهو عادي. يبقى انا بسند على التابلت وكأنه ورقة عادي جدا. والقلم مش هروح اجيب قلم ب 1000 و2000 ويقول لي بيدعم راحة اليد ويطلع التابلت نفسه لا يدعم ذلك يعني. فانت شغل دي واستخدم المتاح وابسط الامكانيات وطلع شغل. يبقى خلاص، ما عايز تابلت، عايز قلم جيروم، عايز تليفون ككاميرا، عايز مصدر اضاءه. نوع التابلت مش هيفرق، نوع التليفون مش هيفرق معايا. انا عايز بس يكون في كاميرا، ما تجيبليش تليفون بزراير ما فيهوش كاميرا، عايز كاميرا كويسه. ولو في كاميرا ويب كام تكون كويسه توصلها باللاب او ما علينا، انت هنستخدم بس دلوقتي تليفون وتابلت. لحد هنا كده دي الخطوه الاولى. تعال نشوف الخطوه الثانيه. في الخطه الثانيه اللي انت هتطلع بوشك، التطبيقات اللي هتنزل على التابلت. انا عايز منك مجموعه تطبيقات هتنزلها على التابلت. الاول وهو ايزد سكرين ريكوردر، قلناه في الفيديو اللي قبل كده واوريه لك تاني. اكزودو ايزد سكرين ريكوردر هننزله على التابلت اي علشان نصور الشاشه. يبقى ده بنستخدم ايه بقى؟ نصور الشاشه بتاع التابلت وانت بتشرح. طيب اكزودو ده هنستخدمه ليه؟ ده بنستخدمه تفتح بي دي اف، يبقى ده هفتح البي دي اف. حلو زي الفل، يبقى بنستخدمه لفتح البي دي اف وللكتابه تكتب عليه. ده كده التطبيقات اللي احنا عايزينها منك على التابلت. واي تطبيق تعرف تمنتج بيه تنزله على التابلت، تنزله على التليفون، مش هيفرق معايا. يعني التطبيق ده اي تطبيق تمنتج بيه، وتمنتج بيه اتفقنا خلاص ان انت تقصقص بيه الاجزاء اللي انت مثلا غلطت فيها، اللي انت قررت فيها. يبقى دي كده التطبيقات اللي محتاجها منك على التابلت. الاول والتاني هم دول اهم حاجه عندي، ايزد سكرين ريكوردر واكزودو. تعال اما اوريهم لك علشان برضه لو هتسال شكلهم ايه على جوجل بلاي. ادي ايزد سكرين ريكوردر اللي انا وريته لك قبل كده وبوريه لك تاني اهو. وادي اكزودو اللي احنا هنكتب عليه او اللي بنفتح بيه ملفات البي دي اف، الكتاب اللي هتشتغل منه او المذكره اللي انت هتفتحها وتشتغل منها. هو ده كده مين؟ اكزودو اللي انت هتنزله، ده شكله. طيب تمام لحد هنا يا استاذ. نروح دي كده الخطوه الثانيه، حضرت المتطلبات، جبت التطبيقات اللي هتنزل على التابلت. حلو، تعال نروح للخطوه رقم 3.
هنصور ازاي؟ هي دي النقطة. وهنعمل ايه بعد التصوير؟ بص، احنا هنصور ازاي؟ هو ده كده اول سؤال اللي هنجاوبك عليه دلوقتي. بس هنصور ازاي؟ بسيطة. نروح يا استاذ، هنعمل ايه بقى بعد التصوير؟ ده نسيبها دلوقتي. احنا بس الاول هنصور ازاي. هنصور ايه؟ هنصور شاشة التابلت ازاي، وهنصور نفسنا ازاي. طيب بسيطة، خلاص اتفقنا. افتح الملف اللي انت هتكتب عليه ده اولا. فتحته، تمام كده اهوت. اللي انت هتكتب لي عليه ده الملف بتاعك اللي انت محضره عشان تشرح عليه للطالب، او هتصور عليه الفيديو وانت بتكتب. فتحته باكزودو ده وخلاص حضرته على التطبيق. جميل. انزل تحت، افتح ده اخر كده. الكلام ده على التابلت. افتح ده. هو ايه ده؟ ده اي زد سكرين ريكوردر. فتحته، اللي انا بصور بيه شاشة الايه؟ شاشة التابلت. حلو، جميل زي الفل. تعالى يا استاذ بعد كده، ادي التطبيق بتاعي اهو اللي هكتب عليه، حضرته. وادي اي زد سكرين ريكوردر اللي هصور بيه الشاشة اهو معايا اهو. لحد هنا كده تمام. طيب التليفون بتاعي، ادي تليفوني اللي انا هصورني بيه. يعني هيبقى في حاجتين اتنين بيصوروا في نفس الوقت. يبقى اول حاجة التليفون بتاعي هيصورني فيديو. ادي التليفون بتاعي بصور نفسي بيه فيديو، واحطه قدامي وهو بيصورني فيديو. لحد هنا كده تمام. ده كده كتليفوني، حطيته قدامي خلاص وبيصور فيديو وبيعد اهوت. التليفون بدأ يصور الاول فيديو، تمام كده. يبقى في فيديو بيتصور دلوقتي على التليفون، بيصور وشي وانا بتكلم قدامي على التليفون. ابدأ بقى صور الشاشة كمان اهوت. اضغط هنا فوق اول واحدة في زد سكرين ريكوردر ده عشان تصور شاشة التابلت. حلو. يبقى في حاجتين اتنين دلوقتي بيصوروا. التليفون بتاعي بيصورني قدامي، والتابلت اي زد سكرين ريكوردر اهو بيصور الشاشة بتاعت التابلت. فهيبقى معايا فيديوهين، فيديو بيصور وشي على التليفون، وفيديو تاني بيصور للشاشة. باخد الشاشة سكرين ريكوردر او ريكوردر هسجلها. فهتبدأ تشرح بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. هنشرح يعني ايه احياء، يعني ايه رياضة، يعني ايه فيزياء، يعني ايه كيمياء، على حسب تخصصك. اشرح واكتب. وهنقول وهي كائنات حية. حلو زي الفل. كتبت لحد هنا، خلصت الشرح الجميل بتاعك في الفيديو بتاعك زي الفل. شرحت وخلصت. اول حاجة هعملها هقفل هنا. خلاص اقفل ده، قفلت كده. معايا فيديو هنا دلوقتي على التابلت. وهروح للتليفون. اقفل التليفون، وقف الفيديو بتاع التليفون. وقفنا كده. معاك كام فيديو يا استاذ؟ معايا كام؟ معايا فيديوهين. فيديو على التابلت خاص بالشاشة بس، وفيديو على التليفون. لحد هنا كده تمام، جميل زي الفل. تعالى بقى نشوف ايه الخطوة اللي هتعملها بعد كده بعد ما صورت. يبقى انا عرفت خلاص انا هصور ازاي. هنعمل ايه بعد التصوير؟ انا خلاص صورت، هعمل ايه بعد التصوير؟ اول حاجة هتعملها ولازم تعملها، وهي شايف الصورة اللي مكتوبة ازاي بتصور وازاي، واللي انت شايفها قدامك دي، او اللي هتطلع قدامك هنا كده مثلا وانا بشرح. ايوه، اللي هو الشاشة والبرواز ده اللي محطوط فيها هنا في جنب هنا، والتابلت في الجنب التاني. الصورة دي بقى هنعملها ازاي؟ ده كده يا استاذ. يبقى اول حاجة انا هعملها وهي بعد التصوير، ازاي هعمل الصورة دي اللي قدامك دي، ازاي هعملها؟ ده اللي هقوله لك في الفيديو الجاي.